اخوتك توك حضر وتوقع مشكلة. الله شاهد علي. ثاني يوم اجت. كم نفر زعلان وياك؟ والله هواي. والله هواي. شنو؟ يعني بس طلع عندي اخت وحده، لا هاي لا. هاي خط احمر. ما تحكيهم؟ الباقي كله. لو والدتك عايشه الف رحمه على روحك. هاي اخذت حيلي. هاي صرمايتي من الدنيا هي هاي وراحت. والله. كانت امك. هي امي. هي الصرمايه الوحيدة كانت عندي بالدنيا كلها، هي امي وراحت. وهي من راحت انا صار بيها. خربوا الاخوان. اكيد. ما عدا هاي اختي ام علي. زين تحكي لي الصراحة، المادة هي هاي السبب؟ والله اكو هي اكو نص المادة هي. ليش ما تخليني اصالحك تدبر لي رقمهم؟ لا خليها، مو يعني الا قدام العالم، انت يعني البشر هو يعني وجدانه ما هزه على اخوه. يعني الا اسوي لقاء وكاميرا وناس وهاي. وقعت قبل وما جوك؟ اي وقعت والله. ما حد ما خابر. اي وخابرتهم وقلت لهم معتاز هيك وهيك، سدوا تليفوناتهم علي. وحق خاله الله شاهد علي. انطوني حظر. وثاني يوم اجيت عليهم، خذ عليهم قلت له ليش معطيني حظر؟ قال لي ما عندي. قال لي لا تليفوني اعطيك، قلت له تليفونك بجيبك كل شيء ما بي.